بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أنا أواب محمد يحيى، خريج كلية شرق النيل محاسبة. المهم بعد ما تخرجت والحمد لله زي أي شاب سوداني نحن يا جماعة ما طوالي بنمشي نفتش عقودات العمل أو نشوف لنا وسيلة للخروج من البلد دي، لأنه كلنا بعد ما نتخرج بنكون عندنا بذور من الأمل وبرع من الإيمان، وبنعافر تحت ظل الكلمة الجميلة شديد المليانة بالأمل بتتجازف. المهم وأثناء وأنا بعافر قلت يا أخ ماله، كان مشيت اتعلمت لي إنجليزي من إذا مثلا ما بقى قدري في البلد دي وبقيت طالع أكون مؤهل لوظيفة. كنت مشيت اتعلمت إنجليزي والحمد لله الذي تتم بفضله الصالحات، ويلا الإنجليزي ده كان نقطة التحول. الإنجليزي ده وداني منصات مختلفة على السوشيال ميديا، بقيت بتعرف على ناس من دول مختلفة. المهم واحد من أمريكا من أوروبا، لما نسألهم من وين انتوا يقول لي نحن من أمريكا أو أوروبا. لما يجي الدور علي أقول أنا من السودان، ما في زول بيعرف السودان. والموضوع ده أكتر من ما بيزعلك بيخليك تفكر، ويخليك بجد تقعد مع نفسك شوية. ليه نحن في أي حتة العالم ده لو رفعت الحجر بتلقى سوداني، لكن ليه الناس دول ما بيعرفوا السودانيين؟ الفكرة دي بقت تدور لي كتير في راسي. في يوم من الأيام أنا وأصحابي راكبين ركشة، لقانا واحد بالرغم من إنه من ذوي الاحتياجات الخاصة إعاقته كانت بالنسبة له أمل. الزول ده كان مليان بالوطنية، قال لنا جملة بجد كان تأثير كبير علينا. الزول ده قال لنا الفكرة إننا لبعض. بجد يا جماعة الفكرة إننا لبعض، إنت وإنتي وإنتو الخلف الكاميرا الأسي بتشاهدوني. أنا عايز كلنا كده بلسان واحد نقول نحن سودانيين. نحن سودانيين باختلاف ألواننا، نحن سودانيين بمختلف قبائلنا، نحن سودانيين باختلاف مسمياتنا السودانية، نحن سودانيين بالحاجات اللي بنعملها بدون مجهود وبالنسبة للشعوب التانية حاجة صعبة. فقررت يا جماعة أعمل لي قناة تسع الجميع نعكس فيها كل الأشياء الجميلة دي بكل تفاصيلها بكاميرتك، سواء أنت جوا السودان أو خارج السودان ممكن تشارك بالحاجة اللي أنت شايفها حاجة سودانية جميلة وبالطريقة دي. السلام عليكم ورحمة الله. معكم مجتبى نادر سوداني من الضناقلة جنوب بحري. الليلة أنا حصور لكم الزلط الرئيسي بتاع الضناقلة جنوب، وده يا أخوانا الزلط بتاع الضناقلة. ودي يا أخوانا كانت مشاركتي معكم من الضناقلة جنوب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا عمر أحمد محمد سوداني، بصور لكم من شارع النيل مكان عثمان كبتشينو للسودان، وده نهر النيل، ودي طبيعتنا، وده الإنسان السوداني. نحن من عثمان كبتشينو، محل عثمان كبتشينو، شارع النيل للناس اللي بتشاهدنا. السلام عليكم ورحمة الله. أنا عزيز الوليد علي عبد المجيد، سودانية في الكلاكلا شرق، وده جزء كلاكلا شرق اللي هو إسكان الجمارك. ده الحي، وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معاكم محمد الأمين عبد القادر، سوداني وأفتخر. احنا بنسلط الضوء على أهم المناطق في السودان، ومنطقتنا لهذا اليوم منطقة بحري العريقة، وبالتحديد بحري حي الختمية من جغرافية المكان، وده جزء من الأحياء في منطقة بحري حي الختمية. ونشارككم بعض الصور لهذا الحي. السلام عليكم يا اخواننا، معاكم امين محمد حامد سوداني من تركيا، وشارع اوت لبنو لتشوبينج والبين سوداني، وليه مع فقرة تعلم كلمة والبين سوداني من تركيا. اوكي، كلمتنا الليلة يا اخواننا حتكون محطة. حاسين احنا يا اخواننا قاعدين
ماشيين على محطة المتروبوس اللي هي محطة المواصلات. هنا المحطة بيقول لها ستاسيون، فهمتوا كلامي؟ ستاسيون بالانجليزي بيقول لها ستيشن. ثانك يو فيري ماتش. السلام عليكم، أنا أمل عمر حميدة، سودانية في مصر. حابة أشارككم بكلمة سودانية هنا بيقولوها بشكل مختلف خالص. يعني مثلا إحنا لما بنتخلع بنقول سجمي، هم لما بيتخلعوا بيقولوا، أو لما بيتخضوا لأنه بيقولوا بنتخضى بيقولوا يا لهوي. السلام عليكم، معاكم أحمد محمد، سوداني متواجد داخل الدوحة. حابب أشارككم بكلمة كلنا بنستخدمها ونستعملها، اللي هي فرد أصحاب. الغطريين هنا بيستعملوا كلمة الربط، اللي هي نفس المعنى صديقي وصاحبي. السلام عليكم، كيف يا شباب؟ ان شاء الله كويسين. انا منار وانا ربا من السودان، عايشين في تركيا. الليله حابين نشارككم كلمه سودانيه بتتقال هنا في تركيا. طبعا هنا ما بيفهموها، حتى العرب صعب يفهموها. فهي كلمه ارحكاكم، بتقولها بالتركي كيف؟ هدي كده ليه. وبرضه كلمه ثانيه، ايوه، جنب بيجاي، جنب جاي، وترسانو بوريا. وبالطريقة دي حنقدر نصر السودان بألواننا وأشكالنا المختلفة، بمسمياتنا السودانية المختلفة، وبمناطقه المختلفة. وبالطريقة دي ممكن تكون سبب في تعليم شخص المناطق والكلمات السودانية، وممكن تكون سبب في إطفاء نار مغترب طلع مجبور مشتاق يشوف الحلة. يا جماعة بجد أنا بحلم بكم، وبجد السودان محتاج لكم. أشوفكم في فيديو تاني، وشكرا.